السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بالف خير وصحة جيدة نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. كيف ما كتلاحظوا الفيديو ديال اليوم قررت باش انني نصور معكم هذا المكان هذا الرائع. اكيد الناس ديال اكادير راه كيعرفوا هذه البلاصة هذه، station اولا محطة تاع سيدي فارس. كما كتلاحظوا مكان اللي هو كتجيبوا فيه الدراري ديالكم وكيلعبوا، كيعجبهم الحال وكتكونوا مطمئنين عليهم، يعني كيلعبوا قدامكم. قررت نصور لكم هذا الفيديو باش نشارك معكم واحد l'espace اللي هما داروه في هذا الاسبوع هذا، زوين بزاف وعجبني شخصيا. انتم كما كتلاحظوا هنايا هذا l'espace هذا يلاه زادوه فيه جديد، ودرت هذا الفيديو هذا باش نشاركه معكم والناس اللي ما عارفينش باش الى يعرفوا يجيبوا وليداتهم. espace اللي هو رائع بزاف فيه الالعاب ديال 3D كما كتلاحظوا، وبثمن اللي هو بسيط، يعني ب10 ديال الدراهم. الاطفال ديالكم كيلعبوا كيعجبهم الحال، يعني كيختاروا الالعاب اللي بغاو. في العاب اللي هما كثيرة بزاف ومتنوعة، العاب تاع الرياضة، الرقص، يعني سباق السيارات، العاب اللي هما بزاف كثيرة بزاف وكيعجبوا الدراري. درت هكذا هذا الفيديو هذا باش انني نشارك معكم هذا الجديد باش تقدروا تجيبوا وليداتكم. يعني درت معكم هكذا لقطات، ما قدرتش نصور كل شيء لان المكان كان عامر بزاف بالناس. نتوما كما كتلاحظوا راه الالعاب اللي هي كثيرة بزاف. انا شخصيا عجبني هذا l'espace هذا، في العاب متنوعة كما كتلاحظوا. انا درت معكم الفيديو. يعني يقدروا يلعبوا الدراري ابتداء من يعني 4 سنوات للفوق. في السيارات، في العاب اللي هما متنوعة بزاف. يعني كتجيبوا وليداتكم وانتم مطمئنين عليهم، نتوما كتجلسوا هكذا كتاخذوا كافي اولا، يعني راه فيه restaurant، فيه مقهى، يعني راه بلاصة اللي هي غنية على التعريف. راه الناس ديال اكادير كيعرفوها كما قلت لكم. حنا كنا جينا هنايا باش اننا نتعشاو وجبنا الوليدات، وبان ليا هاد المكان هذا اللي يلاه داروه جديد، وقررت باش انني ندير معكم هاد الفيديو هذا نصور باش هكذا تعرفوا عليه. نتوما شفتوا هاد الالعاب هنايا ديال الدراري الصغار، يعني 4 سنوات 5 سنوات حتى هما كيقدروا يلعبوا في هاد الالعاب هادي. وهنايا كانت الوقيته ديال العشاء، خدينا بيتزات الدراري الصغار، وهنايا خدينا حنايا المشاوي، ودرنا هنايا كان عيد ميلاد تاع ولد صديقه ديالي ودرنا ليه مفاجاة في الاخير. نتوما كما كتلاحظوا يعني هو ما كانش عارف، ودرنا ليه مفاجاة اللي عجبته بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على حسن المتابعة ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.